السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنشرح في المحاضرة دي تبع الفسيولوجي الكاردياك سايكل اند الهارت ساوند، ودي تبع برضو محتوى الميد. في الاول هنعرف يعني ايه كاردياك سايكل. بيقول لك هو كل الاحداث الميكانيكية اللي بتحصل جوه القلب في خلال 1 بيت، في خلال النبضة الواحدة. فبيقول لك هي الميكانيكال ايفنتس اللي بتحصل في الهارت خلال الوان بيت. بيقول لك من بدايه الهارت بيت لغايه النكست وان اللي بعدها. بيقول لك ان كل كاردياك سايكل بتشمل اتريال سيستول وفنتريكولار سيستول والدايستول بتاع الاثنين. بيقول لك ان الهارت ريت بتاع الكاردياك سايكل بيكون 75 بيت بير مينيت، واحنا عارفين الكلام ده الافريج. بيقول لك ان الديوريشن بقى بتاع الكاردياك سايكل هيبقى كام؟ هيبقى 8 من 10. لو انا زودت الهارت ريت فانا كده بقلل الديوريشن، تمام. ولو انا قللت الهارت ريت فالقلب براحته وعلى مهله، فبالتالي هيقلل الديوريشن. فبيقول لك ان العلاقه عكسيه بينهم، تمام. وبيقول لك اي تغير واي حاجه هتحصل في الكاردياك سايكل هتكون خاصه هتتاثر فيها في الدايستول، تمام. وبيقول لك ان الدايستول ده بيكون مهم عشان خاطر القلب بيريح ويتملي بالدم كويس، سواء كان فنتريكلز او كوروناريز، تمام، بيحصل اثناء الدايستول. احنا دلوقتي بقى هنتكلم عن المراحل. القلب بيمر ب8 مراحل، تمام. وكل مرحله بتتكلم بقى عن الفالفز المفتوحه والفالفز المقفوله والبريشر حصل ايه والبلاد كتير هنا ولا قليل والكلام ده كله. فانا عندي مرحله واحده بس، للاتريال، هنسميها اتريال سيستول. بعد كده الفنتريكولار سيستول واخد 3 مراحل، وبعد كده الباقي واخدهم الدايستول، تمام. فاحنا خلونا نتكلم عن كل مرحله لوحدها. احنا هنحكيها كصيغه حكايه كاننا بنلعب ماتش كوره. فبيقول لك ان اول حاجه الاتريال سيستول، او بنسميها الليت فنتريكولار دايستول. بيقول لك ان الاتريوم ده هو اللاعب اللي بيبدا الهجمه، يروح قايل للفنتريكل خد الكوره يا فنتريكل يا فنتريكل، ايوه وكمل الهجمه. فبمعنى صح اللي بيحصل الاتريوم هينقبض فينزل اخر 30% من الدم، لان احنا عارفين ان احنا 70% بينزل بالجرافيتي، كان نازل قبل كده لوحده، تمام. فالضغط في الاتريوم هيعلى. ليه هيعلى؟ لان انا ضغطت، عملت كونتراكشن. بعد كده هيقل. ليه هيقل بعد كده؟ لان انا فضيت الدم اللي فيه ففضي، فبالتالي الضغط فيه هيقل. طب الفنتريكل بقى ضغطه هيزيد لان انا نزلت له دم. طب بعد بيقول لك ان هو هيزيد بعد كده، هيزيد زياده بسيطه. ليه؟ لان انا الدم نزل فالفنتريكل عاوز بيعمل دايلاتيشن، فالدايلاتيشن دي هتخليه ان هو يقل يعني في الضغط. وبيقول لك ان هنا ايه اللي بيحصل؟ الاتريال بريشر بيقول لك بيكون زياده بسبب ان حصل اتريال كونتراكشن، والفنتريكولار بيقول لك زياده بسيطه وبعد كده هيقل بسبب الدايلاتيشن. الفوليوم طبيعي هيزيد لان انا دخلت الدم من الاتريوم ليه. طب الاورتيك بريشر، الاورتيك بريشر هيكون قليل. فالاورتيك بريشر هنعرف ان هو مش هيزيد غير في مرحله واحده بس. عامه الاورتيك بريشر هيكون قليل بسبب ان هو ما فيهوش دم اصلا، احنا ما اتكلمناش عليه. الاورتيك بقى فالف طبيعي هيكون مقفول. انا هنا ما ينفعش افتح كل الفالفات مع بعض، ممكن يتقفلوا كله مع بعض لكن يفتحوا كله مع بعض مستحيل. انا عندي هنا بتكلم عن الاتريوم وعن الفنتريكل، فطبيعي هبقى فاتح الاي في فالف، تمام. ايه اللي انا هسمعه هنا؟ هسمع الفورس هارت ساوند، وفي الاغلب ما بنسمعوش في الحالات النورمال يعني. طب بيقول لك في الاي سي جي ايه اللي هيظهر البي ويفز، واحنا عارفين ان البي ويفز دي بتكون هي تبع الاتريال سيستول يعني وكده، تمام. فاربطها. بيقول لك ان الاتريوم ده كانه باصل كوره قبل ما الفنتريكل هيسدد. دلوقتي هنتكلم عن المرحله الثانيه والمشهد الثاني، وهو الايزومتريك او الايزوفولمتريك كونتراكشن. بيقول لك ايه اللي هيحصل هنا؟ اللاعب اللي هو الفنتريكل هياخد الكوره، هياخد البلاد وهيشد عضلاته، يعني هو بيستعد ان هو يباص، ان هو يشوط الكوره في الجون لكنه لسه ما باصاش، لسه ما ضربهاش يعني في الجون. فبيقول لك ايه اللي هيحصل؟ بيقول لك ان الاتريال بريشر هيزيد. هتقول له هيزيد ازاي؟ طب ما انا قللت الدم اللي فيه. هقول لك ما هو لما الدم نزل في الفنتريكل، والفنتريكل بيشد عضلاته عشان ينقبض، فالدم طلع لفوق فضغط على الاي في فالف، فالاي في فالف راح رفع لفوق كده فراح ضغط على الاتريوم فزود الفالف فيه، فزود الضغط فيه يعني. وبيقول لك الفنتريكل احنا قلنا ان هو الضغط هيزيد لان انا بقى عندي دم وهو عايز يضخ فهزود الضغط، تمام. بعد كده بيقول لك ان الفوليوم ما اتغيرش. انا هنا بيقول لك ان هو بيستعد، ما عملش اي حاجه.
ونفس الكلام برضه مفيش اي دم خرج منه. الاورتيك بريشر زي الكلام ما اتكلمناش عليه فمالناش دعوه بيه فهيكون قليل. الاورتيك فالف مقفول. هنا بقى هتحصل حاجه ان الاي في فالف فجاه هيقفل، فبالتالي هسمع الفيرست هارت ساوند. فلما اسمع الفيرست هارت ساوند اللي احنا بنسمعها ده بيكون بسبب قفل الاي في فالف. الاي في فالف اللي هو الميترال او الترايكاسميك. وبيقول لك هنا هتظهر على الاي سي جي الكيو ار اس، دي البي ويف كيو ار اس. تمام. بعد كده المرحله او الماتش اللي بعد كده اللي انا هدي بقى هسدد الهدف بتاعي اللي هو الماكسيمم ايجكشن. بيقول لك الماكسيمم ايجكشن دوت الفنتريكل هيفتح بقى الاورتيك، هيفتح الصمام الاورتيك هيفتح عشان عاوز اعدي الدم. فبيقول لك ازاي هعدي الدم؟ لازم يكون ضغط عالي، فالضغط هيزيد مره واحده من 80 يوصل ل 120. تمام. وطبيعي برضه نفس الكلام الاورتيك الضغط بتاعه هيزيد، يبقى المرحله الوحيده اللي هيزيد فيها الاورتيك في الضغط بتاعه هو الماكسيمم ايجكشن. تمام. وفي الاي في بقى اللي هيحصل في الاتريال يعني البريشر اللي هيحصل بيقول لك ان الضغط هنا هيقل. ليه الضغط هيقل؟ لان انا لما فضيت الدم الاي في رينج ريح، الصمام ريح لتحت نزل الطبيعي بتاعه فكده الضغط قل. طب الفوليوم بتاع الدم اللي في الفنتريكل لا هيقل. ليه هيقل؟ بسبب ان انا ضغطت الدم، الدم مشي خلاص راح الاورطه. تمام. وانا عندي الاي في فالف كان مقفول وهنا فتحت الاورتيك فالف عشان اعدي الدم. تمام كده انا سددت. هنا برضو الفيرست هارت ساوند لسه مكمل معانا، وهتبدا بقى التي ويف تظهر على الاي سي جي. كده انا سددت الهدف بتاعي. اخش بقى على المشهد الرابع وهو ريديوز ايجكشن فيز. بيقول لك انا سددت الكوره بتاعتي وتذاكرت قويه، لكن الكوره لسه ما وصلتش الجون، لسه ماشي قربت توصل بس السرعه قلت، لسه معايا شويه دم تاني عاوز اوصلهم. تمام. فبيقول لك ان هو الاترال بريشر هيكون هيزيد شويه. ليه هيزيد؟ لان انا بدات بقى الدم راجع له بالفينس ريتين. تمام. طب بيقول لك بقى الفنتريكال بريشر لا، بيقول لك هيقل خلاص، انا فضلت الدم اللي فيه ما بقاش فيه كونتراكشن فالضغط هيزيد. ليه؟ والفوليوم نفس الكلام قل، والاورتيك بنفس الكلام خلاص الدم بيمشي منه فهيقل. تمام. والاورتيك فالف هنا لسه مفتوح والاي في فالف طبيعي مقفول، وهنا مفيش اي هارت ساوند، مفيش اي اصوات هنسمعها في المرحله دي. نيجي بعد كده للمرحله اللي هي البروتو دايستوليك، والمشهد اللي خلاص ان هو خلاص شاط الكوره وسدد الجون بتاعه. فبيقول لك ان هو ده بيكون اخر بيكون موجود في الاند سيستولي وقبل بدايه وفي البدايه بتاعه الدايستولي. يعني بيقول لك ان الضغط بتاع الاتريوم طبيعي، احنا بنقول ان في فينس ريتين فطبيعي الضغط زايد، لكن الفنتريكل ما فيهوش دم، الدم خلص فحصل ريلاكسيشن فما فيش ضغط، والضغط قليل. بيقول لك ان الفوليوم ما حصلش تغيير، ما فيهوش دم. الاورتيك بريشر بقى بيقول لك ان هتحصل حاجه اسمها ديكروتيك نوتش، وديكروتيك نوتش ده بيقول لك ان حصل ايه؟ سادن كلوجر للاورتيك فالف. يعني شفت انت لما الكوره تخبط في الشبكه فترد، هي زي كده بالظبط، حاجه دي بنسميها ديكروتيك نوتش. هتقول لي طب هنا لسه الاورتيك مفتوح. لا، هو عامه هنا بيشرح لك الكلام اللي هيحصل قدام معانا يعني. تمام. لكن هنا الاورتيك لسه مفتوح ومفيش اي اصوات وتي ويف زي ما هي. نيجي بقى للمرحله والمشهد السادس وهو الايزومتريك ريلاكسيشن. بيقول لك ايه اللي هيحصل؟ انا هنا لسه برضو بيستريح، لسه الفنتريكل بيستريح، لكن برضو نفس الكلام الاتريوم جاي له ملا يخزن في الدم، فالدم ملا يكتر فيه فبالتالي بيزود الضغط فيه بسبب الفينس ريتين. لكن الفنتريكل نفس الكلام قليل، ما فيش اي ضغط، الضغط فيه قليل، ما حصلش اي تغير في الفوليوم. وبيقول لك ان الاورتيك بريشر حصل فيها ديكروتيك نوتش. ليه حصل بقى الديكروتيك نوتش؟ حصلت بعدها على طول حصل الديكروتيك ويف بسبب الالاستيك ريكويل اوف ذا اورتا. ماشي، اعرفوا الحته دي عشان كان عليها اسئله. بعد كده بيقول لك ان الاورتا هيقفل مره واحده، فلما يقفل الاورتا مره واحده هسمع السكند هارت ساوند. تمام. يبقى السكند هارت ساوند بسمعه في لما الاورتيك يقفل، والفيرست بسمعه لما الاي في فالف هو اللي يقفل. ماشي. ولسه الفنتريكل بياخد نفسه وبيريح بعد ما جاب الجون العظيم. بعد كده الماكسيمم فيلينج فيز، المشهد السابع. بيقول لك ان انا كأن في جمهور جديد دخل جوه المدرجات، دم جديد نازل من الاتريوم. تمام. فده بيخلي ان الاوزين او الاتريوم هيعمل كونتراكشن،
فبالتالي الضغط فيها هيزيد. تمام. الفنتريكل مش هيحصل فيه، الضغط بتاعه هيبقى حوالي زيرو، لان هو هيحصل دايلاتيشن، حصل ريلاكسيشن يعني، ففي دايلاتيشن فمش هتفرق يعني. تمام. بيقول لك بقى الفوليوم هيزيد لان انا بنزل البلاد من الاتريوم للفنتريكل. والاورتيك بريشر نفس الكلام، هم قلنا ما زادش غير في مرحله واحده، الاورتيك فالف لسه مقفول، لكن هنا الاي في مفتوح. هنا بقى هنسمع الصوت الثالث. ليه هنسمع بقى الصوت الثالث بتاع الهارت؟ بيقول لك الصوت الثالث ده، شفت انت لما تيجي مثلا تملى ميه في كيس، فالخربشه بتاعت الكيس ده، فده بيقول لك بسبب ان الخربشه بتاعت الدم وهي نازله في الفنتريكل هي دي اللي هتعمل الصوت الثالث، لكن هو ده بيكون صوت ابنورمال ما بنسمعوش غير في الاطفال، ومفيش اي ويفز هنا. تمام. بعد كده المشهد الثامن وهي ريديوست فيلينج، هتبدا نملى بالبطيء يعني، فخلاص بيقول لك ان انا الاتريوم فضى، فالضغط فيه قليل، البريشر فيه قليل، والفنتريكل برضو نفس الكلام هيكون قليل، لكن هيكون اقل من الاتريوم لان انا برضو لسه في شويه دم عاوز انزلهم من الاتريوم، فلازم يكون الاتريوم اعلى من الفنتريكلز، والدم طبعا بيزيد. تمام. بيقول لك ان الاورتيك بريشر نفس الكلام هيكون قليل، عشان برضه ما فيهوش دم لسه رايح له والدم هربان منه. الاورتيك فالف مقفول والايفي فالف لسه مفتوح، ما فيش اي هارت ساوند. ماشي. وكده احنا خلصنا الثمان مراحل. تمام. ونبدا بقى من اول وجديد بعد ما تخلص المرحله دي، تبدا ينزل الفنتريكل، ينزل 30% على الباقيين، ونعيد القاره من اول وجديد. اهو بيقول لك بدايه البي ويف بتاعت النكست سايكل. بيقول لك ان انا عندي شويه حاجات مهمه. بيقول لك ان الاتريال سيستول بتحصل في 1/10 ثانيه، والاتريال دايستولي بيحصل في 7/10 ثانيه. تمام. والفنتريكل نفس الكلام، قلنا هياخد 3 مراحل في السيستول ف 3/10 ثانيه، والفنتريكل دايستول هياخد 5/10 ثانيه. وقلنا كمان ان البلاد بينزل 70% منه بالبلاد ويت يعني بالجاذبيه مع نفسه، لكن 30% بس هم اللي بيحصلوا بالاتريال سيستول مع الانقباض. بيقول لك ان الاورتيك فالف بيفتح عندي 80. تمام. في الليفت فنتريكل، ولكن البلمونري، لان البلمونري بيوزع بس لللنج، انما الاورتا بيوزع لباقي الجسم، فطبيعي الضغط هيكون فيه قليل، هيكون 10 ملم زائد. كمان بيقول لك ان البريشر في الليفت فنتريكل هيكون عالي، هيكون اعلى طبعا من الرايت، بيكون 120، لكن في الرايت بيكون 30. هنا بقى في معلومه مهمه، وامتى بقى الفالفات دي بتفتح، امتى الاي في فالف بيفتح، وامتى السيميليونر فالف بتفتح. فبقول لك ان الاي في فالف بتفتح في مرحله 7 و8 و1، هتلاقيهم 3 مراحل ورا بعض بيكونوا مفتوحين فيها، في الماكسيمم ايجكشن، وفي الريديوست ايجكشن، وفي ال لا معلش انا بتكلم هنا، دي بتتكلم عن السيميليونر، فالسيميليونر بتفتح في مرحله 3 و4 و5. 3 و4 و5 اللي هو الماكسيمم ايجكشن والريديوسد ايجكشن والبروتو دايستوليك. تمام. بيفتح في 3 مراحل السيميليونر اللي هم الاورتيك والبلمونري. لكن بقى نيجي للايفي فالفس، بتفتح في 7 و8 و1 اللي هم ماكسيمم فيلينج وريديوسد فيلينج والاتريال سيستول. تمام. لكن برضو كل الفالف احنا قلنا ما ينفعش ان كل الفالفز بيكونوا مفتوحين، هو بيقول لك الاوبننج اوف فالفز دازنت، ما بتحصلش في الحالات الطبيعيه، لكن ممكن كلهم يقفلوا مع بعض عادي. بيقفلوا امتى؟ بيقفلوا في مرحله 2 و6. 2 اللي هي الايزو كونتراكشن، و6 اللي هي الايزو ريلاكسيشن، يبقى بتحصل في الايزومتريك. تمام. بعد كده بيقول لك ان الاصوات بسمعها بتاعت الهارت ساوند بسمعها اثناء الكلوجر بتاع الفالفز مش الاوبننج. تمام. ده كان بالنسبه للكاردياك سايكل، بتمنى تكونوا فهمتوها، وانا حاولت ابسطها بابسط طريقه ممكنه يعني. وبرضه لازم نعرف الثواني بتاعت كل مرحله، فببص عليها فوق. تمام. نيجي بعد كده اسمها ايه دي، الهارت ساوند. بيقول لك ان الهارت ساوند يعني حصلت هنا. الهارت ساوند يعني ايه؟ بيقول لك ان انا عندي 4 اصوات بنسجلها بحاجه اسمها فونو كارديو. فونو افتكرها بالتليفون كاني بسجل، ففونو كارديو جرافي ده اللي بيسجل. انا ممكن اسمع صوتين، بسمع الصوت الاول والصوت الثاني، والصوت الثالث ممكن اسمعه في الاطفال، بس لما بيكبر خلاص ما اسمعوش تاني. لو سمعتهم بعد كده فبيكون في مشكله في ابنورمال يعني في الحوار. بسمعه بايه؟ بالستيثوسكوب، بالسماعه بتاعتنا. فبيقول لك ان انا الهارت ساوند ما بسمعهاش بالاتونوميكال لاند ماركس، ما بسمعهاش بالاماكن بتاعتها، لكن بسمعها بحاجه ثانيه اسمها سكوتلاتوري اريا. دي اماكن معينه لسمع ان انا اسمع بيها الفالفز يعني. فبيقول لك التعريف بتاعها، بيقول لك دي بتكون اماكن موجوده في الانتيريور شيست وول، بسمع منها الساوند بتاع الكاردياك فالف. بتكون بيست هارت بسمعها كويسه، لكن هي بتكون اماكن مختلفه عن الاناتوميكال سايت.
فبيقول لك الميترال بسمعه فين؟ الميترال عارفين احنا بنسمعه عند الايبكس، والايبكس موجود فين؟ موجود في الفيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين، عندي في النص بتاعت الكلافيكا يعني. الترايكاسبيد بسمعه فين؟ الترايكاسبيد بسمعه تحت الاسترنم، اللور بارت بتاع الاسترنم اللي هي بنسميها زيفويزال تقريبا او سيفويد. تمام. والاورطه بسمعه فين؟ بص هو الاورطه مش طالع كده، الاورطه بيطلع كده وعامل لي برانش، فكانه رايح ناحيه اليمين، فانا بسمع في السكند رايت كوستو سترنال جانكشن. طب البلمونري بص من الاخر البلمونري هو ناحيه اليمين، فكاني بسمع في الشمال، فهو البلمونري بسمعه شمال والاورتيك بسمعه يمين، انتركوستال سبيس. تمام. بنيجي بقى للهارت ساوند. بيقول لك الصوت الاول بيكون بسبب قفل الايفي فالفس اللي هو سواء كان مايترال او ترايكاسبيد، وقلنا ان احنا بنسمعه في مرحله الفيرست هارت ساوند. بنسمعه امتى؟ قلنا ان احنا بنسمعه في الايزومتريك كونتراكشن والماكسيمم ايجكشن، بنسمع في المرحلتين دول بس. تمام. وبياخد 15 من 100 سكند نعرف ايه المرحله دي. وبنسمع هنا صوت لو بنسميه لب، اللي هو لب ضب لب ضب. فاللب الاول اللي هو اس 1 بيكون له خفيف، لكن ضب بيكون عالي شويه. سكند بقى هارت ساوند ده بنسمعه بسبب قفل الفالفس اللي هي السيميليونرز، سواء كان اورتيك او سواء كان بالمونري. ده بيحصل امتى؟ بيحصل في الايزومتريك ريلاكسيشن. يبقى الاس 2 بيحصل في الايزومتريك ريلاكسيشن اللي هي مرحله رقم 6 بس، بتكون اقل منها واحد. بص احفظوها، دي 15 دي 10 دي 5%، دي 4%. تمام. بيقول لك ان احنا بنسمع هنا بيكون الصوت هاي بيتشد، بيكون عالي شويه اللي هو ضب. تمام. بعد كده بيقول لك ان الاس 3 بسمعه امتى؟ بسمعه لما بيحصل فايبريشن في الفنتريكولار وول بسبب ان الدم نازل فعمل لي خربشه في الفنتريكل، بتحصل في الماكسيمم ايجكشن في الماكسيمم قصدي فيلينج فيز اللي هي مرحله رقم 7، وبتاخد 5 من 100 سكند، واللون الصوت بيكون صغير لو يعني فبسمعوش. ورقم 4 بيحصل في الاتريال سيستول. تمام. وبيكون 4 من 100 وبيكونش مسموع اصلا، بيكون سوفت. في ملحوظه مهمه هنا، بيقول لك الفيرست بيتسمع عند الميترال اريا، والسيرد بيتسمع عند الميترال اريا، والفورس بيتسمع عند الميترال اريا. يبقى لما يسالني سؤال ويقول لي معظم واغلب الهارت ساوند بيتسمعوا فين، هقول له عند الميترال اريا. تمام. بعد كده بيكون في ابنورماليتيز، بيكون الصوت مش طبيعي. اول حاجه ان حصل سبيلتنج اوف فيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند اللي هو اللب بيكون مقسوم، اللي هو مثلا ما اسمعش اللب على طول، لا لب. تمام. ده بيقول لك بسبب ايه؟ بيقول لك بسبب ان الميترال قفل الاول وبعد كده الترايكاسبيد قفل بعديه، وده ممكن يكون بسبب ان حصل مشكله في الرايت باندل برانش بلوك، ودي اتكلمنا عنها في المحاضرات اللي فاتت. تمام. وده بسبب ايه؟ بسبب ان الفنتريكل الرايت فنتريكل هو اللي اتاخر في الانقباض بسبب المشكله دي. بعد كده ممكن يكون في انقسام او سبلايتنج في السكند هارت ساوند. ده ممكن يكون يحصل نورمال بسبب ان انا باخد نفس في الانسبيريشن فالدم بيزيد في الرايت فنتريكل فبيأخر على ما يروح للبلمونري فالف، فالبلمونري فالف بيقفل بعد الميترال. تمام. ممكن يكون باثولوجيكال، ممكن يكون حصل بالمونري ستينوزس فده اخر لي يعني ان انا اللونج يعني، فبالتالي خدت وقت على ما اقفل يعني، فبالتالي الميترال قفل الاول. او ممكن برضو يكون حصل ميترال ريجيرش، الميترال واسع شويه. تمام. فبيقول لك ان انا لو سمعت الصوت ده اثناء الاكسبيريشن، اثناء الزفير، شهيق زفير، فكده في مشكله بتكون باثولوجيكال. اهو بيقول لك دورك الاكسبيريشن فهتكون باثولوجيكال، يا اما بسبب البلمونري ستينوزس اما بسبب الميترال ريجارش. تمام. بيقول لك بقى في مشكله ثالثه ان هو بيقول لك جالوبريزم يعني بنسميها برضو جالوبينج هورس، ان انا بسمع اكتر من صوت، كذا صوت ورا بعض، وكمان بيكون معاهم اس 3 واس 4 اللي هو شبه الحصان، شبه مش الحصان، مش عارف امثلها بس ما علينا يعني، ان هو اكيد انتم متخيلين شبه مشي الحصان وكذا صوت مع بعض يعني ورا بعض. بعد كده بيقول لك الميرمر، بيقول لك ان الميرمر ده بيكون اب نورمال هارت ساوند. بيقول لك زي مثلا وش بيطلع لما الدم بيمشي بطريقه تريبلانت فلو، طريقه غير منتظمه، فبيعمل لي زي وشوشه كده، فبتكون اب نورمال عامه يعني. بيقول لك ان هو بيحصل لما بيكون في ستينوزس او ريجريشن. تمام. او ريجرشن في الصمام. عندي نوعين، عندي سيستوليك ميرمر ودايستوليك ميرمر. سيستوليك ميرمر ده بيحصل امتى؟ بيحصل اثناء الفنتريكال سيستول، فبيحصل بين الاس 1 والاس 2. حصل سمعت صوت اس 1 قبل ما اسمع الاس 2، هو بيحصل هنا كده. وبيقول لك ان هو ممكن يكون فيسيولوجيكال
وده بسبب الهاي كارديك اوتبوت، او حصل باثولوجيكال بسبب الاستينوزس في السيميليونر فالف. بص خلينا نحفظ عشان احنا هنيجي تحت في الدايستوليك هنبدل. هنا سيستوليك ميرمر، سيستوليك ستينوزس سيميليونر، 3 اس ورا بعض يبقى تبع السيستوليك. تمام. وبيحصل او حصل ريجيرش في الاي في فالفز. نيجي بقى للدايستوليك، ده بيحصل بعد الاس 2. انا عملت سمعت الاس 2 هسمع بعديه قبل ما اسمع الاس 1. وده بيحصل بسبب ايه؟ ده بيكون باثولوجيكال مش طبيعي يعني خالص، لازم مرضي. وده بيحصل بسبب ان حصل ستينوزس في الاي في فالف، او حصل ريجيرش في السيميليونر فالف. بس كده المحاضرة خلصت. يعني انا حاولت بصراحة ابسطها على قدر الامكان، واتمنى ان شاء الله ان هي تفيدكم. بس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.